السلام عليكم البنات. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة، ومرحبا بكم من جديد في قناتي وقناتكم عالم عزيزة. وكنبغي نرحب بالبنات اللي عاد التحقوا بالقناة. واليوم ان شاء الله بغيت نحضر معكم باستيشيو اللي واحد الاكله ايطاليه كيجي بنين البنات، وخصوصا سهل في التحضير، وخصوصا غادي يعجب عشاق وعاشقات لي فروماج بكل انواع ديالهم. وندوزو للمقادير. تحضير هذه الوصفه هذه غنحتاجو شرائح ديك الرومي مقطعه بهذا الشكل هذا، شرائح طوال دو فروماج روج على حسب الكميه اللي بغيتو نتوما، موتزاريل، وهاد جوج القطع ديال فروماج ساندويتش، شويه ديال لي بات ملي كيبقى اختيار بغيتو ديروهم كيجيو مزيانين، شويه ديال كروفيت مورا فاش خويت عليه ما دافي نشفتو من الماء وجلي صوتي في المقله مع شويه ديال الزيت، الملحه، ان بو داي بودر، شويه ديال الثومه والبزار. غنحتاجو لا بيشاميل البنات، حليب، مايزينا وشويه الزبده. بالنسبه للبنات اللي بغاو يعرفوا كيفاش كتحضر لا بيشاميل، ان شاء الله غادي كنوعدكم بواحد لا فيديو غنديروا فيها لي صوص ان شاء الله نشاركهم معكم. الوغ هنا وجدتها الافونس حيت غنحتاجها شويه تكون بارده باش نخدم بها. خديت معلقه ديال الزبده، بامبورط الزبده اللي كتستعملوها نتوما، وزدت عليها واحد المعلقه ونص ديال مايزينا الا كانت متوفره مزيان، ما كانش حتى الدقيق العادي حتى هو يبو فير لافير. ومورا فاش خليته حتى درتو في واحد الكاسرول، خليت حتى بدا كيذهب ليا داك اللون ديال الدقيق، وكنزيد عليه الحليب حسب الكميه اللي بغيت انا ديال لا بيشاميل. وكنصحكم البنات باش تخدموا بها وهي بارده. غنحتاجو لي فريت. الوغ انا هنا ما استعملتش لي فريت، خديت واحد جوج حبات ديال البطاطا، سلقتهم، نشفتهم من الماء ودرتهم في مقيله مع شويه ديال زيت البلديه، ملحه، بزار، شويه ديال الثومه بودر كيف ما قلت لكم، وصوتيتهم شويه. الا بغيتو ديروهم نتوما في دي فريت تقليوهم سا ريست شوا، مي انا كنظن بان هذه احسن طريقه. ندوزو لطريقه التحضير. غناخدو هذاك المول ديالنا اللي معروف به باستيشيو، هاد الاكله هذه معروفين كيصايبوها في دي مول باغي، الا كانوا متوفرين سي بيان، سينو كناخدو اي مول من الاختيار ديالنا اللي متوفر عندنا. لا كونديسيون انه يكون كيدخل الفران وصافي. غناخد المول ديالي، نخوي فيه شويه لا بيشاميل. انا البنات انا لا بيشاميل كيف ما لاحظتوا انا خليتها شويه جاريه، ما بغيتش عاقده بزاف حيت عندي لي بات ناشفين، البطاطا اوسي ما قليتهاش انا في الزيت، دونك غادي نشرب ليا لا بيشاميل. كندير تقريبا نص الكميه اللي باغا ندير في هاد المول هذا ديال لي بات. كناخذ شويه ديال البطاطا، حتى هي كنفرقها بطريقه، والكميه البنات كتبقى اختياريه كيف ما قلت لكم، وسهله البنات، سهله في التحضير، سهله بزاف. دونك على ديرنيير مينوت فاش ندخلوا للدار نقدروا نوجدوها وكتجي بنينه. كنزيدوا شرائح ديك الرومي حتى هو كيبقى اختياري البنات، هما مختصين بها كيديروها بهاد شرائح ديك الرومي، مي كيبقى اختيار ديال كل واحد يقدر يدير اي حاجه بغا. الا بغيتو غير تشدوا غير لا داند وتصوطيوها حتى هي في شويه الزيت، ملحه، بزار، هادشي مزيانه. زيد شويه ديال الكروفيت ديالي حتى هو كيبقى اختياري البنات، اللي على حساب المتوفر عندكم وعلى حساب لي غو ديالكم. هنا
غندير واحد الكميه لا باس بها من البيشاميل. حتى نحس بان هذوك لي زانغريديون ديالي كاملين عمرو، كاملين وصلتهم لا بيشاميل. ونزيد شويه ديال لي بات. لو سكري انك فما تزيدي شي انغريديون ناشف بحال لي بات ولا البطاطا، نزيدو لها لا بيشاميل. ناخذ شويه ديال البطاطا، un peu de béchamel, ناخذ الفرomاج ديالي. اذا بغيتو تكتفيو غير بالفرomاج روج ولا موتزاريل مزيانه. لو هنا نحاول ما امكن نغطي. المهم بالنسبه للبنات اللي كتعجبهم هاد الباستيشيو كيبقى هادشي في الجناب بحال هكا. alors je rajoute du fromage rouge الكميه اللي بغيت واللي كتبان ليا كافيه. الموتزاريل نحاول نديرها بالنسبه للبنات اللي ما عمرهم ذاقوا هاد الوصفه هذه، جربوها راه غادي تعجبكم بزاف. البرانسيپ ديالها كيكون هادشي طايح هنا في الجناب. ما يفون لي شوز كوم سا. الفرomاج كيبقى على حساب الرغبه ديالكم البنات. وهذا الشكل ديال لو بلا الاول. غادي تبقاو معايا باش نشوفوا الشكل النهائي. جو فري لا ميم شوز بور لو دوزيام مول، حتى هو غندير فيه لي ميم انغريديون بلا ميم مانيير. نعاودو مازال نحضروا الدوزيام بول، نحضروا اونصون. لي بات البنات في الاول كنت خلطتهم عاد لو هنا. المهم كتبقى الطريقه ديالكم اللي نتوما ماشي كتخدموا بها ولا اللي نتوما ارتحيتوا فيها. غندير هنا لي بات اللي بقاو ليا نصف كميه ديال البطاطا اللي عندي. راجوت لا موتزاريل، شرائح الديك الرومي، البطاطا اللي بقات ليا البنات. بالنسبه للبنات اللي ماشي كيقليو بطاطا جربوها بهذه الطريقه هذه. سينو ناخذ واحد اللاطه نسلقوا البطاطا بعدا واحد نسلقوها نص سلقه. ناخذوا لاطه الفران نفرشوا عليها بابي كويسه. لا بيشاميل وفرomاج وهاد لي زانغريديون البنات كنديرهم على حساب لا بيرسون واش كيعجبهم داكشي كتير واش الوغ هنا كيفاش شفتوا معايا ندير الفرomاج ساندويتش ديالي.
هادشي اللي بقى ليا ديال المونتزاريلا. من بعد ما زدت الفرomاج ديالي كيولي هادو هما الاشكال النهائيه لطبق اليوم. وفي هاد الاثناء هادي انا شعلت الفران ديالي. الا كان عندكم البنات فران فيك فونتيلاسيون زعما كيطيب سي بوكو ميو، كطيب كيذوب هذاك فرomاج مزيان. كان عندنا فران ديال الغاز، نشعلو غير لتحت هو الاول، نخليو نحسو به شويه بدا كيسخن من التحت، بدا هذاك الشيء ما كيطيب من التحت، لي زانغريديون كاملين طيبين، نحسو به شويه من التحت باش كتشد فيه هذا، ونشعلو عليه الفوق باش يتحمر هذاك الفرomاج ديالنا وكيطيح وكيجي منظر رائع البنات. وخليكم معايا نشوفوا الشكل النهائي. وهذا هو الشكل النهائي ديال الطبق ديالنا ديال اليوم. وبالصحه والراحه ديالكم، بالصحه والراحه، ومرحبا بكل التعليقات ديالكم وبكل الانتقادات بكل النصائح. وكنشكركم بزاف على التشجيعات ديالكم وعلى الحب ديالكم، وهو حب متبادل. على امل اللقاء بكم في فيديو ماجي ان شاء الله وبالصحه والراحه. الى بغيتوا تتبعوا المزيد من الاطباق ديالي وتشوفوا الصور ديال الاطباق اللي كنحضر، تقدروا تتبعوني sur la page انستغرام. وكما قلت لكم كنبغيكم بزاف وتهلاو في راسكم وبالصحه والراحه. سلامه.